أهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من بودكاست ذاكرة الجزيرة. حلقتنا اليوم بتاخدنا لعالم مليان بالغموض والشهامة والعادات الصارمة يلي عاشت لمئات السنين. رح نحكي اليوم عن المجتمع الشركسي، هالمكون الجميل والمميز ببلاد الشام، وتحديداً عن واحدة من أغرب عادات الزواج وأكثرها إثارة للجدل عند الناس يلي ما بتعرف العادات والتقاليد الشركسية عن قرب. نحن عم نحكي عن زواج الخطيفة. ليش الخطيفة تحديداً؟ لأنه الكلمة بالوهلة الأولى ممكن توحي بشيء عنيف أو خارج عن القانون، ولكن بالثقافة الشركسية الخطيفة هي قصة حب واحترام ورجولة والتزام ووفاء بالعهود، وإلها بروتوكول ودستور خاص فيها ما بيشبه أي شيء تاني. العادات الشركسية هي أسلوب حياة كامل وليس مجرد كلام، ومن المراسيم الاجتماعية للفروسية للرقصات اللي بتشبه المعارك الأنيقة لزواج الخطيفة. بيسعدني رحب اليوم بيارا إبراهيم يلي رح تاخدنا لعمق هاي العادات ومعانيها. أهلا وسهلا فيك يارا. يا هلا، أهلا وسهلا. يارا، هيك بالبداية لما حدا يذكر زواج الخطيفة قدام شخص ما بيعرف بالثقافة الشركسية فوراً بيروح باله للخطف القسري والمشاكل، فباختصار شو هو مفهوم الخطف الحقيقي عند الشركس؟ صحيح. هلا أي شخص ما عنده معرفة أو ما عنده احتكاك بحدا شركسي ما بيعرف شو هي القصة من وراها. الخطيفة عند الشركس هو عادات مثل ما بتكون مثلا عند العرب، في عندك الجاهة والخطبة وكتب الكتاب والزواج. الشراكس راحوا فيها لعادات كتير قديمة موجودة عندهم. هي بروتوكول فعليا، خلينا نقول لطريقة الزواج اللي نحن بنعملها. فينا نحكي إنه هي نوع من إنه نحن نعمل تجاوز يمكن تكون خلينا نقول طبقية بالمجتمع، تجاوز لمبالغة بالمصاريف، تجاوز لعادات ممكن تقيد اثنين بيحبوا بعض حابين انهم يتزوجوا. بالإضافة لأنه هو تأكيد بأنه عنا المرأة الشركسية هي حرة بقرارها، هي قادرة تاخذ هذا القرار بأنه هي تختار شريك حياتها وتتزوجه بالوقت اللي هي بدها اياه. بس طبعا اكيد هذا الشيء ما بيكون لا غصب ولا بيكون بطريقة تكون خلينا نحكي غصب عن الأهل أو بطريقة فيها عنف أو فيها خطيفة بالمعنى الحرفي العربي. وإنما هي بتكون لا، في نوع من الاتفاق خلينا نحكي، ونوع من إنه هو بروتوكول خاص فينا، صفيت عادات حتى لو صفيت برمزيتها خلينا نقول بالأخير. طيب هلأ إذا بدنا نطلع شوي على عادات الزواج التقليدية، مثل ما قلتي أنتي عند العرب في جاهة وخطبة رسمية، بس عند الشركس بتصير الخطيفة برضا العروس وباتفاق مسبق. 100%. تحكي لنا أكثر عن هذا الاتفاق شلون بيصير؟ أكيد. هلأ بالمجمل نحن كشراكس منفتحين على فكرة يعني خلينا نحكي على الحب بشكل عام. يعني أي عائلة لما بتكون بنتها أو ابنها على علاقة مع شخص، في علاقة حب بيناتهم، الأهل عندهم علم بهذا الشخص خلينا نحكي. في عيال بتكون مهيئة وجاهزة وعارفانة إنه هي البنت ممكن تخطف بأي وقت، أو ابنها يجيب له عروس بأي وقت خلينا نحكي. الشيء اللي بيصير بأنه هو بيكون باتفاق مسبق من العروس مع العريس بأنه باليوم الفلاني الساعة الفلانية بالمكان الفلاني رح نعمل نحن الخطيفة تبعيتنا. حاليا حتى في صبايا قبل ما بتطلع من بيت أهلها وبتودع أهلها وتبوسهم، بتطلع بس كتمثيلية خلينا نقول إنه هي طلعت خطيفة. بس هو بالأساس إنه ممكن تصير هيك في عنصر مفاجأة خلينا نحكي. بيتفقوا العروس والعريس على مكان معين، هي بتروح مع صديقة مقربة لإلها كتير، والعريس بيجي مع أصدقاء مقربين منه كتير. هي الأشخاص اللي بيكونوا معهم أصلا بهي الخطوة تبعيت الخطيفة أساساً فينا نحكي مثل كيف المسيحية عندهم الشبين والشبينة تقريباً بيلعبوا هذا الدور خلينا نحكي عنها كشراكس. طبعاً العروس لما بتتاخد على عائلة وسيطة خلينا نحكي، يعني على بيت، مو على بيت أهل العريس وإنما على بيت حدا وسيط، ممكن يكون من كبار العائلة عندهم أو صديق مشترك، أو ممكن يكون حتى أهل الشاب اللي هو مثل الشبين يلي رايح مع العريس. بس يصير هذا الشيء، أهل العروس بتوصل عند بيته. طبعا العريس ما بيكون معاها بنفس البيت، هو بيرجع لبيت أهله خلينا نحكي. وبتتجهز، يعني العائلة الوسيطة أصلا بتجهز مثل جاهة من خلينا نقول نحن بنقول حماتها، هن الكبارية العائلة أو ناس خلينا نقول وجهاء يمكن خلينا بالعربي. بيعملوا هيك جاهة وبيبعتوها لأهل العروس وبيخبروهم إنه بنتكم نحن عنا خطفناها لابننا فلان الفلاني. طبعا باللحظة اللي خلص العروس صارت فيها ببيت العائلة المستضيفة بيصير في عنا إطلاق رصاص. هذا الإطلاق الرصاص هو مو للتعنيف ولا لأي شيء تاني، وإنما بس للإعلام بأنه تم خطيفة بالبلد، حتى كل المنطقة يعرفوا إنه في عروس، في عرس رح يصير بهذا الوقت. يعني هو خلينا نقول إعلان رسمي وإشهار زواج.
100%. تمام. يعني نحن على مجرد ما صار صوت هذا القواص طلع خلص الكل بيعرف في حدا خطف يعني حلو. مباشرة، يعني في عملية خطيفة نجحت، رح يصير في عنا عرس حاليا. آه. والعرس مستمر لفترات طويلة بعادات شركسية معينة، من الرقص الشركسي، في عنا القافة، الوجه، الششن. طبعا بيكونوا كمان الأهل بيعطوا الموافقة تبعيتهم وبتستمر، يعني أصلا ما بتبلش مراسم العرس بشكل كامل إلا ما الأهل يكونوا عطوا الموافقة تبعيتهم. الأهل ممكن إنهم وبتبلش ما يوافقوا يارا؟ أحياناً ممكن ما يوافقوا، بس ولكن بوجود الحماة عنا اللي هو الشخص من الوجهاء بيكون في نوع من تقدير لقيمة قدوم هذا الشخص أو هي العالم اللي إجت، وخلص لمجرد إنه هن يعرفوا إنه هي أساساً البنت طلعت برضاها وهي بتحبه لهذا الشاب، فبيكون في احترام لكلمة الحماة اللي إجا واللي حكى فيها للقصة، وبإرادة الصبية إنها طلعت كمان برضاها. طيب يارا، قديش هي الفترة اللي بتضل فيها العروس برات بيت أهلها لبين ما يصير العرس؟ هلا هو فعليا لمجرد ما الأهل قالوا أوكي خلاص اتفقوا، مباشرة من تاني نهار الصبح ببلش التجهيزات، وبيستمر عندنا العرس ممكن من 5 الأسبوع ل10 أيام، في عيال تعمل 15 يوم. كل يوم في حفلات، في رقص، في تجمعات بتصير للصبايا والشباب وللعيال. حتى أهل العروس بيجوا على العرس، بيجيبوهم بجهات محددة يعني. حرفيا العروس ببيت الوسيط اصلا بتكون حرفيا مثل الاميره، خلينا نحكي، يلي عم تتلبى طلباتها باللي بدها اياه. لا وقت اللي بيصير خلص في كتب الكتاب. فعليا العروس ما بتروح على بيت العريس او على بيت اهله او بتروح على بيت الزوجيه، خلينا نحكي، وما الا من بترجع بعد ما على يتم بيت كتب أهلها ولا الكتاب. بتضل عند بيت الوسيط؟ لا بتضل عند بيت الوسيط. حلو. وبيتم كتب الكتاب. وخلص وقتها بيكون في هيئة تبع آخر ليلة اللي بتلبس فيه الفستان الأبيض، وبيعملوا العرس النهائي من بعد كتب الكتاب، ووقتها ممكن تروح على بيت الزوجية، خلينا نحكي. اليوم مين متمسك بهي العادة يارا؟ لسه الشباب الشركس صراحة متمسكين فيها؟ هلا في نسبة متمسكة فيها، في نسبة لا، يعني صار في مراعاة حتى للمجتمع اللي نحن انخرطنا فيه. صار في شوية يمكن كمان التزامات مادية عم تلزم الشباب، خلينا نحكي، بأنه يكون في فترات أطول لأنهم ينتظروا أو لأنهم يأمنوا بحالهم بظل الظروف اللي نحن عايشين فيها. بس حتى أحيانا لسه في أشخاص حتى لو هن مجهزين كل شيء، يعني متفقين ومزبطين الحياة ويمكن فارشين البيت ومجهزين حياتهم كل شيء أول بأول، بيعملوا تمثيلية إنه هن يعملوا خطيفة يعني. فلسه هي نوع من الرمز، خلينا نحكي إنه لا لسه موجودة، ما فيني أقول لك إنه هي انقرضت ما عاد موجودة. آخر شيء، فستان العروس يارا على مين؟ فستان العروس على أهل العريس. فستان العروس على أهل العريس. حلو، حبيت. وخاصة كل لازم شيء يكون فستان شركسي. صحيح 100%. يعني كتير بنحب يكون الديزاين مستوحى، خلينا نقول، من اللبس الشركسي الخاص فينا، لأنه هو رمز بالأخير، وبما أنه طلعت برموز الشركسية من الخطيفة فبنحب يكون متوج هذا الشيء بهذا الفلكلور الشركسي الخاص فينا. تمام، الرقصات واللبس وكل شيء له علاقة بالفارس الشركسي. صحيح 100%. بدي أتشكرك كتير يا إبراهيم على هاي المعلومات، شكرا كتير لإلك. شكرا لإلك. بالنهاية مستمعينا، زواج الخطيفة عند الشركس ما مجرد هروب أو كسر للقواعد، هو حكاية التزام واحترام لرغبة البنت وحماية لكرامة العائلات بطريقة بتشبه فروسية هذا الشعب العريق. ويمكن أجمل شيء بالثقافات يلي منعيش معها وبتعيش فينا إنه رغم كل الاختلافات بالطقوس بيبقى الحب والاحترام هو السقف يلي بيجمع كل الناس. كنت معكم أنا ملاك خطاب بحلقة من بودكاست ذاكرة الجزيرة.